لو انت اول مرة تدخل قناتي، معاكم عمرو يوسف، ودي قناتي على اليوتيوب قصص حقيقية تكشفت. النهاردة جبت لكم قصة جميلة جدا مهمة جدا. يلا بينا نشوف الراوي خليته يحكيها ازاي. واهم حاجة، لو انت اول مرة تدخل قناتي يا ريت تعمل اشتراك في القناة، ويا ريت تعمل شير لاصحابك، ويا ريت تعمل اعجاب، وما تنساش التعليق. يلا بينا نشوف القصة مع بعض. لا تذهب قبل أن ترى هذه القصة للنهاية، لأنك على وشك تعيش رحلة لن تنسى، تبدأ بلحظة انكسار وتنتهي بانفجار من التصفيق. بين حافة الانهيار وذروة المجد، إنها ليست مجرد قصة عن النجاح، بل عن الدموع التي تحولت إلى نغم، والخيبة التي أنجبت بطلاً. الطريق الذي يبدأ بالدموع وينتهي بالتصفيق. كانت الأمطار تسقط بلا توقف، تغسل الأرصفة كما لو كانت تحاول محو آثار أول فشل في حياة آدم. في تلك الليلة خسر كل شيء، عمله، صوته، وثقته بنفسه. وقف أمام المرآة ينظر إلى ملامحه الباهتة، يسأل نفسه سؤالا واحدا لم يجد له جوابا: كيف يمكن لإنسان أن يبدأ من الصفر وهو تحت الصفر أصلا؟ لكن القدر لا يكتب فصوله بالشفقة بل بالاختبارات. في الصباح التالي، وبينما كانت المدينة تستيقظ على ضوضائها المعتادة، كان آدم يخطو نحو المسرح المهجور، المكان الذي شهد أول سقوط له أمام الجمهور. جلس في المنتصف، أغمض عينيه وتذكر الأصوات الساخرة، النظرات القاسية، ذلك التصفيق المزيف الذي أنهى حلمه. ثم قال لنفسه بصوت مرتجف: لو عاد بي الزمن ما كنت لأهرب. كانت تلك الجملة بداية طريق جديد. بدأ بتدريب ليلا بعيدا عن الأعين، يصقل صوته الذي كسره الخوف. كان يتحدث إلى المقاعد الخالية كما لو كانت جمهورا من الملايين، يصرخ، يبكي، يضحك، يعيد الجملة الواحدة 100 مرة حتى تخرج صادقة، حتى تشبهها. ومع كل فجر كانت المدينة تنام وهو يستيقظ. كان يوقظ الحلم من تحت الركام. الناس ظنوه مجنونا، لكنه كان يعلم أن الجنون وحده يفصل الموهوب عن العظيم. وفي الليلة التي أعلن فيها المسرح عن عودته بعد سنوات من الإغلاق، كان اسم آدم على اللافتة الأمامية بخط أحمر بارز. القاعة امتلأت، الأنفاس متوترة، والأعين تتساءل: هل سيسقط مجددا؟ لكن حين بدأ صوته يملأ المكان، ساد الصمت، صمت يشبه الوقوف، احتراما لشيء حقيقي. كل كلمة خرجت منه كانت تحمل وزن السنوات التي خذل فيها نفسه ثم غفرها. وحين انتهى لم يصفق أحد لثواني، ثم انفجر المكان بالتصفيق كالعاصفة. دموعه كانت آخر ما سقط تلك الليلة، لكنها لم تكن دموع ألم، بل ولدة جديدة. لقد فهم أخيرا أن الطريق الذي يبدأ بالدموع لابد أن ينتهي بالتصفيق. حين انطفأت الأضواء بقي واقفا في المنتصف، يسمع نبض قلبه يعلو فوق كل الضجيج. كانت العيون كلها عليه، لكنه لم يرى أحدا. كان يرى فقط النسخة القديمة منه، تلك التي انهارت ذات مساء أمام نفس المنصة. ابتسم بخفة وكأنه يودعها للمرة الأخيرة. بعد العرض خرج إلى الشارع، المطر ذاته، لكن هذه المرة كان دافئا. كل خطوة يخطوها كانت تشبه انتصار صغيرا على كل ما ظنه مستحيلا. الهواء البارد يلامس وجهه، يذكره بأن الألم يمكن أن يتحول إلى طاقة إن وجه في الاتجاه الصحيح. في الطريق إلى المنزل تلقى اتصالا لم يتوقعه أبدا. صوت من جهة الإنتاج الفني عرض عليه بطولة جديدة بعد انتشر مقطعه على كل المنصات. ضحك في صمت، وكأن القدر يعيد له شيئا كان قد سرق منه قبل أعوام، لكنه لم يقبل فوءا. تردد قليلا ثم أجاب بثقة: لن أعود لأكون نجما، سأعود لأقول الحقيقة. بدأ مشروع مختلف. جمع أطفال الحي الذين كانوا يبيعون المناديل عند إشارات المرور، أنشأ لهم مسرحا صغيرا من الخشب القديم، غلفه بالضوء والحلم. علمهم كيف يحولون الخوف إلى مشهد يروى، والخذلان إلى حوار يسمع. في أول عرض لهم وقف خلف الكواليس يراقبهم بدموع صامتة. لم يشارك في الأداء، لكنه شعر بأن صوته القديم عاد للحياة في حناجرهم. وعندما دوى التصفيق لم يكن تصفيقا له وحده، بل لكل من تجرأ على البدء من جديد. في تلك اللحظة أدرك أن المجد لا يقاس بالشهرة، بل بالقدرة على إعادة النبض إلى القلوب التي ظنت نفسها ميتة. رفع رأسه نحو السماء، تمتم بخفوة: ها قد اكتمل الطريق. ثم مضى بين الأزقة، تاركا وراءه صدى المسرح وضوء صغير لا ينطفئ. مرت الأعوام وأصبح اسمه يطفو بين السطور كرمز للتحدي، لكن خلف كل إنجاز ظل إحساس خفي يهمس في أعماقه، يذكره بأن ما كسب لم يكن سوى البداية. في إحدى الليالي تلقى رسالة غامضة تحمل توقيعا ملوهوية. المضمون كان قصير: هناك من يسير الآن في نفس الظلال التي خرجت منها، لكنه لا يجد طريقا للنور. تردد انحضاض، ثم قرر أن يبحث عن صاحبها. قادته الخيوط إلى مدينة أخرى تفيض بالضجيج وتغرق في اللامبالاة.
تتبع الأصوات حتى وصل إلى زقاق ضيق حيث يجلس فتى يعزف على آلة مكسورة يغني لنفسه وحده بعينين تشبه التالي كان يراها في المرآة منذ زمن. اقترب ببطء، جلس إلى جواره دون أن يتكلم، ترك الموسيقى تكمل الحديث. حين توقفت الأنغام ثوت إليه الفتى قائلا: هل يمكن أن يولد صوت من بين الحطام؟ ابتسم آدم وقال بنبرة هادئة: الصوت الحقيقي لا يولد بل يستعاد. بدأ معه رحلة جديدة لا تشبه أي فصل سابق. كان يعلمه دون كلمات فقط، بالنظر، بالصبر، بالسكوت المليء بالمعنى. كل يوم كان يرى في ذلك الفتى ما فقده هو يوما، البراءة الأولى قبل أن تلوثها الخيبات. ومع الوقت لم يعد الجمهور يعرف آدم وحده، بل عرفوا الاثنين معا. عرفوا كصدى البداية، كان أحدهما يمثل الماضي الذي تعافى، والآخر المستقبل الذي يكتب الآن. وفي آخر مساة فنية له صعد الاثنان المنصة. لم يتحدثوا، لم يعزفوا، فقط وقفوا وسط الضوء، يد على كتف وابتسامة تقول كل شيء. امتلأت القاعة بعاصفة من التصفيق، ثم ساد الصمت، صمت مادر يحمل تقديسا لا يشترى. حين نزل الستار قال آدم: ربما لا ينتهي الطريق بالتصفيق فقط، بل يبدأ بعده طريق آخر لا يرى يشعر به. وغاب بعدها عن الأنظار، تاركا وراءه حكاية تروى لا لتكرر بل لتلهم من لم يبدأ بعد. في صباح ملبد بالضباب، كانت المدينة تعيد ترتيب صخبها المعتاد، بينما انتشرت ملصقات تحمل وجه آدم بخط صغير أسفلها: من هنا بدأ الضوء. لم يعرف أحد من وضعها ولا متى ظهرت، لكنها غطت الجدران كلها، كأن الريح نفسها تروي حكايته. في مقهى قديم على أطراف الميناء جلس العازف الشاب الذي رافقه في الأمسية الأخيرة، يحدق في البحر، يبحث في الموج عن معنى الغياب. فجأة سمع لحنا يتسلل من مذياع صدئ، نغمة لم تسجل من قبل، لكنها تحمل نفس الإحساس الذي كان يسمعه منه في الليالي الطويلة. عرف فوراً أن الصوت مسجل، أرسل قبل الرحيل. ارتعش قلبه، رفع الصوت فامتلأ المكان بكلمات واضحة كأنها وصية. حين تصمت الأصوات تذكر أن الصدق لا يحتاج جمهوراً، يكفيه قلب واحد يؤمن بما يسمعه. غادر المقهى بخطوات متسارعة، ممسكاً آلته المتهالكة كأنها كنز. اتجه نحو الساحة الكبرى، وقف في المنتصف، رفع أنامله وبدأ يعزف. لم يكن أحد ينتظر موسيقى في ذلك الصباح، لكن الناس توقفوا، اقتربوا، ثم أحاطوه بدائرة واسعة من الدهشة. كان يعزف بقلب ممتلئ بالغياب، وعينين تتألقان كمن رأى المعجزة. لم يكن هناك صوت آخر سوى أوتاره وهي تكتب حروف الامتنان في الهواء. وفي لحظة مفاجئة أطلقت طفلة تصفيقا صغيرا، تلاها الجميع. تحول المشهد إلى طوفان من الحماس غمر الساحة بالكامل. السماء أشرقت بعد أيام من الغيوم، والموجة الأخيرة من التصفيق بدت وكأنها وجهت إلى رجل لم يعد موجودا بالجسد، لكنه ما يزال يعيش في الأثر. وقف الفتى، أغلق عينيه، تمتم بصوت خافت يكاد يسمع: الطرق لا تنتهي، إنها فقط تقمل نفسها في قلوب أخرى. ثم تابع السير نحو الأفق، يحمل لحنا لم يكتب بعده، تاركا وراءه صدى لا يذوب مع الوقت. مرت عقود، تغيرت الوجوه، تبدلت المدن، لكن الاسم القديم ظل يهمس به بين السطور، بين الأغاني وفي دفاتر الشعراء. تحول المسرح المهجور الذي بدأ منه كل شيء إلى معهد للفنون الحرة. تعلم فيه جيلان كاملة فلسفة أن الجرح يمكن أن يصبح عزفاً. في إحدى القاعات كانت لوحة ضخمة تتوسط الجدار، كتب تحتها بخط دقيق: الطريق الذي يبدأ بالدموع وينتهي بالتصفيق لا يعرف النهاية. كانت تلك الجملة توقيع آدم، أعيد رسمها من مذكرات عثر عليها داخل حقيبة جلبية قديمة، وجدها طفل أثناء ترميم أحد المخازن. في الداخل لم يكن هناك مال ولا أوراق رسمية، فقط قطيب صغير يحوي كلمات قصيرة تشبه رسائل إلى المستقبل.
إن فقدت صوتك غني بصمتك. الفشل لا يهزم بالانتصار بل بالفهم. كل تصفيق عظيم بدأ بنفس مرتجف. انتشرت تلك الجمل في كل مكان، على الحوائط، في المدارس، على دفاتر الطلبة، وحتى على لوحات الإعلانات في القطارات. لم يعد الناس يرونه شخصاً بل رمزاً للحياة حين تقاوم الانطفاء. وفي العام 100 لميلاده اجتمع فنانون من مختلف القارات لإحياء ذكره بعرض عالمي في نفس المسرح الذي شهد أول سقوط له. الأضواء كانت أكثر سطوعاً، المقاعد امتلأت، والهواء حمل رهبة البداية الأولى. ظهر الفتى الذي صار الآن شيخاً ذا شعر رمادي، جلس في المنتصف وأغلق عينيه بينما تعزف الفرقة اللحن ذاته الذي كان يوماً صدى خافتاً في سقاق مبلل بالمطر. حين انتهت النغمة الأخيرة لم يصفق أحد لثوان، تماماً كما حدث قبل عقود طويلة. ثم جاء الانفجار، تصفيق لا يشبه شيئاً من قبل، لكن العيون لم تتجه إلى المنصة بل إلى السماء، حيث ظهر انعكاس ضوء غامض يشبه وجه آدم بين ألسنة الإضاءة. وقف الجميع مذهولين بينما قال العازف العجوز بصوت مبحوح: ما دام هناك من يحلم فلن يمحى أثره. انطفأت الأضواء بعد ذلك، لكن في الصمت الذي تلاها كان يمكن سماع نغمة خافية تتردد من بعيد، كأنها همس الأرض نفسها تواصل ما بدأه هو. وهكذا ظل الطريق مفتوحا، طريق لا نهاية له، طريق كلما انتهى عند أحدهم ولد عند آخر. بعد الحفل المئوي تحول المكان إلى مزار ثقافي يقصده الناس من كل القارات، ليس لمشاهدة الجدران بل ليتنفسوا القصص العالقة في الهواء. داخل القاعة الكبرى كانت أجهزة حديثة تعيد بث صوته الحقيقي بتقنية الهولوغرام، فيبدو كأنه يعود إلى الحياة كل ليلة، يروي بصوته ذاته تلك البداية التي ولدت من الدموع. في أحد العروض تقدم طفل صغير لم يتجاوز 10 وسأل المرشد بصوت خجول: هل هذا الرجل عاش فعلا أم أنه مجرد خيال صنعه الناس؟ ابتسم المرشد وقال بهدوء يشبه الاعتراف: ربما لم يعد موجودا بجسده، لكن وجوده ملأ فراغا أكبر من أي حضور مادي. عاد الطفل إلى بيته متأثرا، وفي تلك الليلة كتب أول سطر في دفتر صغير: إذا كان الحلم يمكن أن يورث فأنا وريث الضوء. ومن هناك بدأت دورة جديدة. انتشر مشروع عالمي باسم إرث النغمة، يجمع أطفال الشوارع في كل دولة، يمنحهم فرصة للتعبير، للصراخ، للغناء، للبكاء بصوت لا يخجل. وفي كل عرض جديد تعرض مقاطع قصيرة من أرشيف آدم متداخلة مع وجوه الأطفال وهم يصنعون بداياتهم الخاصة. ذات مساء، وبينما كانت الشاشات تبث العرض في كل أنحاء العالم، ظهرت رسالة رقمية عابرة على الشاشة الرئيسية للموقع. لم يعرف أحد من كتبها، ولم ترصد من أي عنوان معروف. كانت تقول: لقد اكتمل الدرس، الدموع التي زرعتني أنبتتكم جميعا. ساد صمت طويل، ثم امتلأت الصفحات برسائل الامتنان من قلوب لا تحصى. أصبح الجميع يدرك أن الفن ليس ما يؤدى أمام الجمهور، بل ما يترك بعد اختفاء صاحبه. وفي العام التالي سجل يوم ظهوره لأول مرة على المسرح عيداً عالمياً للفن الصادق، يحتفل به بالعزف في الشوارع دون مقابل، بالكتابة في الليل دون توقيع، بالتصفيق لكل مجهور قاوم الانطفاء. وعندما تنتهي الليلة من كل عام يسود سكون غريب لثوان، ثم يسمع الجميع نغمة قصيرة تتردد من مكبرات الصوت، نغمة لا يعرف أحد مصدرها، لكنها تحمل بصمة آدم. تلك كانت الهدية الأخيرة من الرجل الذي أثبت أن كل طريق يبدأ بالدموع لا يكتب له سوى أن ينتهي بالتصفيق ولو بعد 100 عام. وبنهاية القصة أقول لي في التعليقات ماذا تعلمت من هذه القصة، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس كي يصلك كل قصة جديدة هنا، وشكرا لك على المشاهدة.